السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم اليوم معايا. ان شاء الله غادي ندير واحد الكيكه اقتصاديه. غادي نحتاجو كمقادير جوج بيضات، 250 غرام ديال الدقيق، كاس ديال الحليب، كاس الا ربع ديال الزيت النباتيه، كاس الا ربع ديال السكر الخشن حبيبات. غادي نحتاج جوج sachets ديال baking powder السعة ديال 8 غرام. هنا غادي نحتاج قبيصه ديال الملحة والنكهه ديال ال citron. انا فضلت ندير النكهة. غادي نبدا على بركة الله. غادي ندير هاد القبيصه ديالي ديال الملحة، نضيف جوج بيضات، هنايا البيض ضروري يكون بحرارة المطبخ. هنايا غادي نضيف السنيده، سنيده او سكر الخشن. هنايا البيض كما شفتوا ملي طرطقت البيضة ديالي كانت دايبه بالحرارة. هنايا غادي نخلط مزيان حتى كيتجانس داك الخليط ديالي، كيولي ابيض. ملي كيولي يميل الخليط ديال البيوضه غادي نزيد له كاس ديال الزيت، كاس الا ربع عفوا ديال الزيت. غادي نزيدو تدريجي، كنزيد غير شوية بشوية حتى كنكمل الكمية ديالي ديال الزيت. ها نتوما كما كتشوفوا الخليط ديالي تقال. قبل ما ندير الدقيق غادي نزيد الحليب. حتى الحليب غادي نديرو على دفعات، ندير شوية ونخلط وندير شوية ونخلط باش ما يهبطليش البيض ديالي. هنايا غادي ندير هاد النكهة. نتوما النكهة اختيارية، تقدروا ديروا اي نكهة بغيتو، ولا غير ال sachet ديال الزا ديال ال vanille. صافي كنخلط مزيان. هنايا كنضيف الدقيق 250 غرام غادي نديرو على جوج دفعات، الدفعة الاولى والدفعه الثانية. غادي ندير الشاصيات ديالي ديال baking powder. هنا غادي نخلط مزيان حتى يتجانس لي الدقيق مع الخليط ديالي. نكمل الدفعة الثانية ديال الدقيق ديالي. هنا غادي نخلط مزيان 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 حتى يتجانس لي الخليط مزيان مزيان. غادي نوريكم القوام ديال الخليط ديال الكيكه من يكون واجد. صافي هنايا راني قطعت، خلطت مزيان. شوفوا كي ولا متجانس مزيان وثقيل. حيث انه كترسموا ديك الثمانية كتبقى كتمشيش. ها نتوما كما كتشوفوا كتبقى واحد المدة. هنايا ال moule ديالي ديروا اي moule اختياري. دهنته بالزبده والدقيق، درته في الثلاجة حتى بردات شوية ديك الزبدة ولصق عليها الدقيق. هنايا ملي تبغيو تفرغوا الكيك، السر ديال الكيك انه يجيكم طالع مزيان هو انكم كتطلعوا le bol الفوق وتخويوه من واحد المسافة عالية. هنايا هذا هو الكيك ديالي وجد. غادي ندهنو بال confiture مربى المشمش. هنايا شوفوا العلو ديال الكيكه ديالي تبارك الله طالعه. غادي ندير مربى وعندي قوقاو concassé نديرو من الفوق، هروشتو. هنايا التزيين ديال الكيك اختياري، زينوه كما بغيتو. هانتوما كما كتشوفوا تقدروا تزينوه بالشوكولا، باللوز effilé. هنا انا درت له تزيين عشوائي، نتوما تقدروا تقادوا على حسب التصوير، كنزرب. صافي هذه هي الكيكه ديالي، غادي نقطعها باش تشوفوا القوام ديالها. من بعد ما بردات كتجيب واحد القوام اسفنجي، هانتوما كتجي رائعة بجوج بيضات. نتمنى تنال اعجابكم، ما تنساوش تابوناو معايا في la chaîne ديالي وشجعوني بلايكاتكم، ما تبخلوش عليا بهم. السلام عليكم.